السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. هذا الفيديو إن شاء الله غادي نديرو الجزء الثالث. ديجا درنا جوج تاع الأجزاء شرحنا فيهم جوج أجزاء من الشابتر الأول شرحنا فيهم لا فوا دا ميرفي كلمة بكلمة. ودابا هذا الجزء الثالث. دوك الجوج تاع الفيديوهات تلقاوهم في القناة نتاعي في اليوتيوب عصام تعليم، ولا في الصفحة نتاعي في الفيسبوك حتى هي سميتها عصام تعليم. بالنسبة للناس اللي ما يقدروش يشوفوا الفيديوهات في يوتيوب حسب الظروف نتاعهم يقدروا يشوفوهم في فيسبوك. دابا نبداو على بركة الله. جو تامين بروندر ان بان، غادي نديك تاخد تتحمم هكا، يعني دوك الماين راه تهضر مع ولدها، لا زبيدة كتهضر مع سيدي محمد. جو تو برومي ان اورانج، كنوعدك بلي غادي نعطيك واحد اللتشينة اي ان نوف ديغو، واحد البيضة مسلوقة، اي تو تروف لو موان دو بغير كوم ان ارن، وغادي تلقى الفرصة باش تسهر بحال الحمار. توجور او كوتون. جو ريبوندي. دابا هو فاش كتهضر معاه راه كان يبكي، الإنسان مور ما يبكي كيبقى يشهق، وحتى البزاوج كيبقاو بحال اللي يشهقوا. دونك هو هاكا راه يشهق توجور كونطون راه عاد يشهق. جو ريبوندي: «Je ne veux pas aller en enfer», مانيش باغي نمشي للونفير. Elle leva les yeux au ciel et se tut. هزت عينيها للسما وسكتت. confondue بانطون نيجيري، مربجة مرتبكة بهاد، كيف نقولوا هاد التفاهة، هاد النيجيري التفاهة. نتمنى تكونوا تكتبوا المصطلحات. Je crois n'avoir jamais mis les pieds dans un bain mort. كنحسب لي بلي راني جامي غادي نحط رجليا في واحد البان مور. بان مور هو حمام البلدي دوبوي مون اونفونس، من الطفولة ديالي. اون فاغ امبريونسيون، واحد التساؤلات مبهمة. et un sentiment de malaise، واحد الشعور بعدم الارتياح، ما كنتش نرتاح. ont toujours empêché de franchir، كانت دائما يمنعوني أنني ندخل. franchir كيما نقولوا يعبر. franchir la porte يعني يعبر الباب. à bien réfléchir، je n'aime pas les bains morts. مور ما فكرت مزيان يعني استنتجت باللي أنا ما يعجبونيش les bains morts، الحمام البلدي. لا promiscuité، الاختلاط، يعني البشر بزاف. l'espèce d'impudeur، قلة الحياء، النسات ما يكونوا عريانات. et de laisser aller que les gens se croient obligés d'affecter en de tels lieux mon égard. وداك الشعور تاع اللامبالاة والناس باللي خصها ملزمة عليها أنها تأثّر في داك البلاص. أنا هاد الشي ما كيعجبنيش، خلّاني بعيد، m'ont écarté كيما نقولوا بعدني، خلّاني بعيد. Même enfant je sentais même enfant je sentais surtout ce grouillement، كنحس je sentais surtout ce grouillement ضجيج du corps humide. corps humide كيما نقولوا الأجسام الرطبة، منفخة عرقانة. dans ce demi-jour inquiétant، في هاد النصف اليوم المقلق. une odeur de péché، رائحة المعصية. odeur رائحة، péché معصية. Sentiment très vague، شعور جد مبهم. Surtout à l'âge où je pouvais encore accompagner ma mère. Surtout في داك اللاج اللي كنت نقدر نمشي نرافق الوالدة ديالي أو باموغ الحمام البلدي. mais qui provoquait en moi un certain trouble. وداك الشعور واخا كنت نمشي يعني كان يبروفوكي فيا، كان يستفز فيا واحد au moins un certain trouble، ما كيما نقولوا مشاكل. كان يربجني هاكا، ما كنتش نبغي نمشي. هادشي اللي باغي يوصلنا. آآ dès notre arrivée dès notre arrivée من وصلنا nous grimpâmes sur une vaste estrade. طلعنا كيما grimpâmes طلعنا sur une vaste estrade. estrade vaste واسعة. vaste estrade بحال واحد البلاصة كيريحوا فيه باش يكونوا كيحطوا الكسوة ديالهم. واسع couvert de natte، مغطى بالحصاير. natte هما الحصاير. après avoir payé 75 centimes، مور ما خلصت 75 سنتيم à la caissière، لديك اللي تخدم في لاكيس. nous commençâmes notre déshabillage، بدينا نحيدو الكسوة ديالنا. dans un tumulte de voix aiguë، فواحد الضجة. déshabillage هي نحيدو الكسوة، ينزع الكسوة ديالو. dans un tumulte de voix aiguë، tumulte ضجة de voix aiguë، أصوات حادة. un va-et-vient continu de femmes à moitié habillées، كما نقولوا النساء لابسين نص كسوة وغاديات وجايات. زيد débaillant de leur énorme baluchon، كيفرغوا كيخويو leur énorme baluchon. baluchon بحال دوك السيكان، بحال دوك الكومات تاع الكسوة دايرين فيها الكسوة ديالهم. énorme يعني كبيرة. دي كافتان، قفاطن، منصوريات، دوك المنصوريات، دي شوميز، قماش، دي بونطالون، سراول، دي حايك à gland de soie، حايك تاع الحرير دين éblouissante blancheur.
عندها واحد البياض فاقع، بلونشور بياض éblouissante كيما نقولوا ناصح فاقع بحال هكا. toutes ces femmes parlaient fort كاع حد النسا كيهضروا بجهد gesticulait avec passion ويتحركوا بواحد الشغف، يتحركوا بسرعة بواحد الشغف poussaient des hurlements كيزكيو كيهضروا بجهد hurlements صرخات كيما نقولوا inexplicable غير مفهومة et injustifiée غير مبررة. كملوا. je retirais mes vêtements قلعت الكسوة ديالي et je restais tout bête وبقيت tout bête يعني بحال داك كيما نقولوا بحال الحيوان لابس الكسوة les mains sur le ventre داير يدي على كرشي devant ma mère lancée dans une explication avec une amie de rencontre حدا ما اللي يلاه بدات واحد المحادثة مع واحد الامي تلاقاتها تما. il y avait bien d'autres enfants كانوا تما أطفال آخرين mais ils paraissaient à leur aise ولكن كانوا يبانوا لي مرتاحين ماشي كيفي أنايا كنحس بداك الmal à l'aise. courait entre les cuisses humides كيجريو ما بين الأرجل كيما نقولوا المنفخة les mamelles pendantes les mamelles هما الثديين تاع المرأة les mamelles pendantes الهابطة الثديين الهابطين pendantes هابطة les montagnes de baluchons جبال تاع الكسوة تاع الربوش داك baluchons fiers de montrer leur ventre فخورين أنهم يوريو الكروشة نتاعهم الكرش تاعهم بالوني مكورة et leurs fesses grises والمؤخرات نتاعهم السمراء. je me sentais plus seul que jamais حسيت بواحد الوحدة جامي حسيتها من قبل. j'étais de plus en plus persuadé تقنعت أكثر فأكثر زدت تقنعت persuadé كيما نقولوا اقتنعت que c'était bel et bien l'enfer بلي هذا راه حتما هو الجحيم. dans les salles chaudes في دوك البيوت الحامية تاع الحمام l'atmosphère de vapeur داك الجو نتاع الفابور البخار les personnages de cauchemar أشخاص تاع الكوابيس كي s'agit اللي يتحركوا لا température الحرارة finir par m'anéantir كتكمل أنها كيما نقولوا تقضي عليا m'anéantir كيما نقولوا تبيدني مشى تقتلو يعني هكا بغا يقول المهم الكلمة تاع anéantir كتعني الإبادة أباد يبيد إبادة إبادة جماعية. نكملو. je m'assis dans un coin هي واحد البوان فوالا je m'assis dans un coin راني مجمع في واحد القنت tremblant de fièvre نرجف بالسخانة de fièvre et de peur وبالخوف. je me demandais ce que pouvait bien faire كنتساءل je me demandais ce que pouvait شنو bien faire toutes ces femmes شنو يقدروا يديروا كاع حد النساء كي تورنويي بارتو شنو راهم يديروا كاع حد النساء اللي كي تورنويي بارتو اللي راهم غير يدوروا بارتو في كل بلاصة كوغي دون توت لي سون يجريو جميع الاتجاهات لي سون هما الاتجاهات traînant de grands seaux de bois كيما نقولوا يحركوا معاهم دوك لي سو هما دوك السطولة دو بوا خشب ديبوردون كيما نقولوا ممتلئة فايضة كيما نقولوا فايضة هكا أحسن عامرة يعني عامرة بالماء سطورة عامرين بالماء ضو هو الماء بويونت كيما نقولوا طايب مغلي الماء نتاع الحمام كي كي عفوا كي ميكلابوسي أو باساج اللي كيما نقولوا يرشوني في الطريق فاش يكونوا فايتين عليا. نزيدو شي بوان أسيدي. ne venait-elle donc pas pour se lever واش ما جاوش باش يغسلوا يعني علاش راهم هكا يدوروا هكا راه كيتسائل في راسو. et l'on avait bien une ou deux qui tiraient sur leurs cheveux هما راه كان واحد وحده ولا زوج كيما نقولوا كانوا يكفتوا الماء على شعرهم assises مجمعات les jambes allongées رجليهم مسرحين protestant هيا قلنا اسي مجمعات les jambes allongées رجليهم مسرحين protestant d'un voix haute وكيحتجوا كيما نقولوا يزكيو على دوك النساء اللي راهم بغيو يتحركوا وداك الشيء d'un voix haute mais les autres ولكن دوك النساء الآخرين ne semblaient même pas s'apercevoir بانوا بحال اللي كاع ما شافوهمش داروا راسهم كاع ما شافوهمش de leur présence الحضور ديالهم كيما نقولوا تحسبوهم بحال اللي كاع ما كاينينش هكا المعنى et continuer وكملوا leur éternel voyage ديك الحركة ديالهم الأبدية éternel أبدي.
avec leur éternel seau de bois مع دوك السطورة ديال الخشب seau de bois نزيدو شي بوان غنمشي لحد هنا ma mère m'a pris prise dans le tourbillon كيما نقولوا مشات ديك الدوامة نتاع البشر émer émerger émerger de temps en temps d'une masse de jambes et de bras مرة كيف نقولوا تغسل هكا رجليها يعني هكا رجل جامب الركبة ولا اليدين me lancer une recommandation ou une injure وكتطلق me lancer كيما نقولوا تقول لي une recommandation نصيحة كتنصحني ou une يعني أمر عفوا recommandation أمر يعني بحال تقول لي دير شي حاجة ou une injure ولا تسبني تقول له يعني راس البصلة يا منا يا منا ou une injure que je n'arrivais pas à saisir اللي ما كنفهمهمش et disparaissait أمورها تولي تختفي devant moi حدايا dans un seau vide فواحد البيدو خاوي il avait un peigne encore واحد المشطة ديال القرن كانت حداه un gobelet de cuivre bien astiqué gobelet هو غراف de cuivre غراف تاع النحاس bien astiqué كيما نقولوا مزخرف des oranges للتشين et des œufs durs والبيض المسلوق زيد je pris timidement une orange ديت بواحد الخجل واحد التشينة je l'épluché نقيتها قشرتها je la suçai وبديت نمسها pendant longtemps لواحد الوقيتة le regard vague والشوفة كيما نقولوا نتاعي مو مانيش نشوف مزيان داك الدخان وداك الشيء والغبار المهم بحال الحمام جو sentais moi l'indécence حسيت كيما نقولوا داك الفحش حسيت به نقص لحقاش جو sentais moi l'indécence de mon corps كيما نقولوا تاع الجسم ديالي داك هنا راه عريان وراه حشمان لحقاش راه عريان وحاس باللي كيما نقولوا داك الشيء راه يديرو فاحشة de mon corps dans cette pénombre في هاد الظلام je le regardais se couvrir de grosses gouttes de sueur بقيت نشوفو مغطي بواحد الgrosse goutte واحد كيما نقولوا قطرات كبار نتاع السيور هو العرق et je finis par oublier les femmes qui s'agitaient كيما نقولوا صافي نسيت دوك النساء اللي راهم يتكتكوا ويتحركوا leur seau de bois et leur voyage inexplicable autour de la pièce ونسيت حتى دوك السطورة تاع الخشب وداك التحرك نتاعهم الغير مفهوم يعني كيما نقولوا بحال اللي صافي سها عاود غادي يبدا يهضر لنا هنا ma mère fondit sur moi ما طاحت عليا il me plongea dans un seau d'eau كيما غطستني في واحد السطل تاع الماء me couvrit la tête كيما غطات الشعر ديالي الراس ديالي دون غلاز اودورونس داك الغلاز هو داك الصابون البلدي اودورونت كيما نقولوا هكا صابون البلدي عنده الريحه اي مالغري ميكري ورغم بكاء ميكري كيما نقولوا البكاء ديالي اي لا اي مي لارم الدموع ديالي me noya sur un flot d'injures et de feu غرقتني بواحد سوء تحت كيما نقولوا واحد التدفق نتاع الإساءات والحمان تخطي فيا هكا غيقولنا il me sortit du seau خرجتني من السطل me jeta dans un coin comme un paquet ورماتني في واحد القنت بحال واحد الباكي واحد الطرد بحال واحد الكرتون هكا ولا disparu de nouveau dans le tourbillon عاود ولات مشات ثاني اختفات نزيدو mon mon désespoir dura peu كيما نقولوا خيبة الأمل تاعي هاد المرة ما بقاتش بزاف dura peu قعدت غير شوية je plongeais la main dans le seau هكا حشيت يدي je plongeais كيما نقولوا غرقت يدي غطست يدي في السطل أبروفيزيون اللي حدايا et je pris un œuf dur وجبدت منه واحد البيضة مسلوقة gourmandise بقيت ناكل بواحد الشراهة dont j'étais particulièrement friand je n'avais pas encore fini كيما نقولوا ما كمّلتش من أنني ناكل je n'avais pas encore fini donc grignoter كيما نقولوا هكا يمضغ ياكل le jaune داك الصفر تاع البيض que ma mère réapparut de nouveau عاود يعني هو راه عاد ما كمّلش الماكلة ديال البيضة
عاود مو كيما نقولوا غياب باغي ظهرت من جديد دو نوفو ماسبيرجا التيرناتيف دو وبدات ترشني عاوتاني بالما دو بويونت اي دو غلاسي بالما الطايب او الماء المنفخ يعني كيما نقولوا والماء البارد مي كوفري دون سيرفييت غطاتني بواحد السيرفييت الفوطة اي مامبورطا وكيما نقولوا هزتني هاكا كي مشاتو فواحد الفوطة وهزاتو مواتيي مور بحال شي ميت بحال اللي النص ديالو ميت اليغ فخي وخرجاتو للهواء الطلق سيغ ليستخاد او باليشون خرجاتو ديك البلاصة اللي كانوا حاطين فيها داك الشي الربوج يبدلوا فيها الكسوة وداك الشي وسمعتها تقول جو لونطوندي دير à la caissière لالا في الطوم لالا في الطوم je te laisse mon fille نخلي لك ولدي je n'ai pas eu encore une goutte d'eau pour me laver مازال ما درتش عليا حتى قطرة نتاع الماء باش نغسل وهنا نوصلوا للنهاية نتاع هذا الجزء مازلنا في الشابتر الأول ولكن ما بقيناش بزاف نكملوه إن شاء الله كي نحاول عاوتاني ندير فيديو في أقرب وقت ممكن نتمنى تكونوا تستافدوا ويعجبكم هاد الفيديوهات إلا عجبوكم ديروا جيم وبارطاجيوهم في لي جروب وتفرجوا لهم في اليوتيوب إلا تقدروا ما تقدروش تفرجوا لهم في فيسبوك وهذا الشيء اللي كاين والله يسهل عليكم الأمور والله الله يجعلكم تفرحوا والديكم إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله